السؤال الثاني تيقول لك sur une projection sur le plan x ou y on place un objet A de coordonnées x y z auquel on applique différents éléments de symétrie voir le figure ci-dessous. هاد الفيغور تيقول لك دوني لي كوردوني دي زيماج واحد وجوج وثلاثة. هادي ليماج 1 وعاد لي زيماج الثانية وها ليماج الثالثة. فوالا كنحطو ان لوبجي هادو هما لي كوردوني ديالو اكس ايغريك زد. حنا غنعرفو دابا كيفاش ننتقلو من هاد الاوبجي ا للايماج 1. كنلاحظوا اننا ما طلعناش في زد. ها هي بلس زد بلس زد بلس زد ما تزادت، ماشي زد بلس واحد على جوج يعني بقينا في نفس الزد. يعني الزد كتبقى هي دابا هذه الايماج 1. الزد بقات كيف ما هي، ما طلعناش في الزد. شنو كنلاحظوا عاوتاني بالنسبه باش ننتقلوا من هنا لهنا؟ كنلاحظوا اننا كنديروا واحد الترانسلاسيون هكا ديال واحد على جوج، بحال دابا هاد البوين هادي ها الا جبتيها لهنا، هادي الا رجعتيها لهنا وهادي الا رجعتيها لهنا غادي تعطيك هذا هو واحد، يعني واحد على جوج. تحركنا باكس بلس واحد على جوج. شدينا هذيك الاكس اللي كانت عندنا هنا زدنا عليها واحد على جوج، ها هي الاكس بلس واحد على جوج. ولكن هنا راه ما عندناش النقطه، حنا عندنا هنايا بلس عاد واحد الريفليكسيون سيغ هاد الميغوار. هادي هنا كاينه واحد الميروار. منين كتكون عندك الميروار كتشوفها فين عموديه على او ايغريك، عموديه على او ايغريك. يعني في هذاك الكوردوني ديال ايغريك كدير واحد موان ايغريك، غتجي نيشان غتكتب ايغريك بار بحال هكا. ديك البلاصه اللي عندك فيها الميروار عموديه على داك اللاكس، هذاك اللاكس كدير ليه هكا ايغريك بار. راه هي واحد موان ايغريك، راه هي واحد بار، هي ايغريك بار. وهكا غادي تكون لقيتي لي كوردوني ديال الايماج 1. هذه هي اي 1 هي هذه. هنا لوبيراسيون دو سيمتري شنو درنا ريفليكسيون كما قلت لكم، ريفليكسيون باغ ان ميغوار. هذه هي الميغوار عموديه على او ايغريك، عموديه على او ايغريك suivant d'une translation de a sur 2 selon l'axe o y. ها انت الا بغيتي تبدا بالريفليكسيون هي الاولى، بدا بها. ها انت نديرو الريفليكسيون غتجي لينا البوين هنا، وعاد غنديرو الترانسلاسيون غتجي لينا هنايا. داكشي اللي قلنا هنا. اذا هذا بلون دو غليسمون دو تيب ا. انا هادو باش كنعقل عليهم حيت كاين تيب ا تيب بي تيب سي. باش كنعقل عليهم حنا تنتحركوا دابا غير في هذا البلون اكس ايغريك. ها هو اكس او ايغريك. انا هذا مسمي انا عاقل عليه بحال هكا. هذه باش طريقه زوينه تعقلوا بها. يعني الا تحركتي في هذا البلون هذا غير في هذا البلون، يعني غتقول لي بلون دو غليسمون دو تيب ا. تحركتي في هذا البلون بي غتقول لي دو تيب بي. تحركتي في سي غتقول لي دو تيب سي. اما كاينه الاخر تيب اكس اليكويدال، الا ما كيتحركش في واحد البلون، كيتحرك هكا في 3 دي. هذاك تيكون اكس اليكويدال. غندوزو دابا لوبجي الثاني، ليماج 2. ليماج 2 شنو تنلاحظوا فيها؟ كنلاحظوا كنجيو كنتحركوا من هنا لهنا، ولكن هنا الزيد، هنا راه الزيد طلعنا بزيد. وكيفاش ننتقلوا من هنا لهنا؟ كنديروا واحد الريفليكسيون. ها هي ريفليكسيون سويفون هاد الميغوار هادي لي بيربونديكولار على او اكس. يعني شنو غتكون اكس غتكون عندها واحد الاكس بار. هاي داكشي اللي تنديرو هنا. ها هي الاكس بار. الايغريك ما تحركناش في الايغريك. ها انت الا درتي البروجيكسيون ديالها على ايغريك شحال غتعطيك هنا هاد بوين هادي. ولا درتي عاوتاني الاسقاط ديالها هادي على ايغريك غتعطيك هنا. يعني ما درناش ما انتقلناش كاع في الايغريك. اما الزد باش ننتقلوا من هنا لهنا راه طلعنا في واحد الزد، طلعنا بواحد على جوج. يعني زد بلس ان دومي. وهكا غادي تكون لقيتي الكوردوني ديالك. حيت هما السؤال الاول قال لك عطيني دوني لي كوردوني دي زيماج 1 و 2 3، وعاد السؤال الثاني قال ديتيرميني لي زي اي ديسيني لي زيليمون دو سيمتري كي بيرمي دو باسي. هنا في البلون الاول شنو تيقول لك؟ هنا واحد اللعيبه كيقول لك بوغ الا كان هذاك البلون دو غليسمون ا ولا بي كترسم هذيك الميروار ديالك بحال هكا. اما الا كان سي كترسم عباره على واحد الدوائر. حنا هنا في الاخر في ليكزامبل الاولاني شنو لقينا بلون دو غليسمون دو تيب ا وكاين الميروار كاين عندنا هنا. يعني كيفاش غنديروا نرسموها؟ غنرسموها بحال هكا. غتقد دير هكا شريطات هكا. هذا هو لي مود سيمتري. وهذا
ندوز عاوتاني لهاد الاخر. هنا شنو قلت لكم هنا درنا؟ ها هي كتكتب لي داكشي ريفليكسيون ان ميغوار perpendiculaire au x suivant d'une translation de c sur 2 selon OZ. يعني شنو؟ يعني البلان دو غليسمون دو تيب سي هذا كينتقل في هذا البلان، هذا كينتقل في هذا البلان. ها انت بحال كانت عندنا البوين هنا في الاول هنايا، درنا ليها واحد الريفليكسيون سويفون هاد الاو اكس، غتجي هنا وغنطلعوا بواحد على جوج، غتجي هنا البوين. يعني فين انتقلنا في هاد البلان هذا، انتقلنا في السي. يعني بلان دو غليسمون دو تيب سي، بلان دو غليسمون دو تيب سي. فوالا دابا ندوزو لهاد ليماج من لوبجي ا ليماج 3. هنا شنو كنلاحظوا الزيد، طلعنا بزيد. يعني باش تنتقل من الزيد غتنتقل للزيد بليس واحد على جوج. هنايا كنلاحظوا اننا الا جدينا هاد لوبجي ا ودرنا ليه واحد الريفليكسيون سويفون هاد الميغوار غادي غيجي لينا هنا، وغنعاودو نديرو ليه واحد الريفليكسيون الثانيه سويفون هاد الميغوار غادي غيجي لينا هنايا. يعني هنا كاينين جوج ديال لي ميغوار. يعني كيفاش غنديرو ليه؟ غتكون هنايا هاد الاولانيه عموديه على او ايغريك، يعني غتكون واحد الايغريك بار، وهنايا عموديه على اكس، يعني غتكون واحد الاكس بار، والزد غتكون زد بلس واحد على جوج. هو داكشي اللي درنا هنا. ها هي الاكس بار ايغريك بار زد بلس واحد على جوج. هذا اكس اليكويدال. لوبيراسيون دو سيمتري كيدير واحد الترانسلاسيون، ديال واحد على جوج. هي هادي سويفون او زد، كي بحال كان في الاول هنا راه طلع او دار بحال هكا الواحد على جوج، ضرب واحد الزاويه ديال بي وطلع بواحد على جوج. هذا اكس اليكويدال. هاي الترانسلاسيون ديال واحد على جوج، طلع بواحد على جوج ودار ب 2 بي سور 2. ضرب بي، قلت لكم بي، هاي بي راه هي 2 بي سور 2 باش نخرجوا هذيك الاوردر ديال لاكس 2. هنا من هنا كنجبدو 2، وملي كنجيبو هاد الان هادي الا شدينا هاد الان كنخرجوها من هنا واحد على جوج. شنو قلت لكم؟ هذيك تاع على داك نوي شحال كتساوي لينا هنايا؟ هي واحد على جوج، وحنا عندنا هذا هو جوج. الا خرجتي التي ديالك، شحال تخرج لك؟ تمشي هاد جوج مع جوج تبقى التي كتساوي واحد. يعني هاي جوج واحد. يعني هنايا اكس، هاد اكس بار ايغريك بار كتعطيك اكس دوردر ان. يعني هنايا التيب ديال التيب شنو قلت؟ التيب ديال ليليمون سيمتري. هنا ليليمون سيمتري اكس اليكويدال جوج واحد، هنا واحد. صافي، وبهذا غادي نكونوا سالينا ليكزارسيس 2 ديالنا وندوزو ليكزارسيس 3 على بركه الله وبالتوفيق للجميع.